السلام عليكم واهلا بيكم من جديد. النهارده ان شاء الله معانا عطل جديد وغريب شويه في جهاز اتش بي. الموديل بتاع اللاب اللي موجود معانا النهارده، خلونا كده نعمل فوكس على الموديل بتاعنا. والموديل بتاعنا زي ما احنا شايفين اتش بي روبوك 430 جي 7. تمام. والصعوبه اللي هتقابلنا النهارده في مشكله النهارده ان اللاب اللي احنا شغالين فيه ملوش لا سكيماتيك ولا بورد فيو، وبالتالي احنا هنشتغل فقط بناء على الخبره. تمام. طيب خلونا نناقش المشكله بتاعتنا. انا دلوقتي ظاهر لك شاشه الباور سبلاي عشان تقدر حضرتك تراقب معايا سحب الكرنت على الباور سبلاي. هبتدي دلوقتي ان انا اوصل الباور سبلاي بتاعي. طبعا 34 ملي امبير في حاله الستاند باي سليمه من غير اي مشاكل. والجهاز بدا ان هو يفتح مباشره لان انا شايل بطاريه الار تي سي، وكمان شايل معايا البطاريه الاساسيه بتاعت الجهاز، لان البطاريه الاساسيه بتاعت الجهاز من النوعيات اللي هي انتجريتد او البطاريه الداخليه. تمام. انا حاطط دلوقتي تستر اليو اس بي عشان نراقب فتح المذر بورد للداتا معايا، وكمان هنشوف البيانات على الشاشه، ولكن هو ممكن الجهاز يطول معايا شويه عشان بطاريه الار تي سي. فخلونا نستنى بس لعند ما الجهاز يجيب بيانات معايا. يعني هو الجهاز ما جابش اي بيانات معايا، او هو الجهاز راستر معايا مره. ممكن يفتح المره دي او ممكن يعمل كمان ريستارت معايا، مفيش اي مشكله طالما احنا شارين بطاريه الار تي سي. السحب بتاعنا دايناميك مش ستاتيك، وده معناه ان المذر بورد بتاعتنا بتقوم بعمليات. والتستر بتاع اليو اس بي بتاعنا قال ان الجهاز اشتغل باور وداتا، وزي ما احنا شايفين فعلا الجهاز اشتغل داتا. تمام. ولكن الملاحظه المهمه اللي انا عايزك تاخد بالك منها، طبعا احنا لو فتحنا الجهاز او وصلنا الهارد بتاعنا الجهاز هيفتح ويشتغل عادي من غير اي مشاكل بكامل الوظائف بتاعته، مفيش فيه اي مشكله. ولكن انا عايزك تاخد بالك دلوقتي من ملاحظه مهمه جدا. انا دلوقتي هبتدي ان انا افصل الجهاز بتاعي باور، وعايزك تاخد بالك او تراقب السحب بتاعي على الباور سبلاي. تمام. هضغط دلوقتي بريس الباور. انا الجهاز فعليا دلوقتي فصل معايا. تمام. ولكن السحب بتاعي 139 او 140 امبير، وفعليا انا سامع دلوقتي صوت المروحه بتاعت الجهاز شغال بشكل كامل، يعني المروحه شغاله بسرعه 100%. وفي نفس الوقت انا فاصل الجهاز. يعني المشكله بتاعتنا لو جينا نختصر الكلام عنها هنلاقي ان احنا لما بنفصل الجهاز شات داون، الجهاز بيفصل بشكل كامل باور، ولكن المروحه بتاعت الجهاز بتفضل شغاله باقصى سرعه عليها. طيب الكلام ده في حاله وجود الشاحن، وفي حاله التشغيل على البطاريه، وفي حاله تشغيل الجهاز من البطاريه والشاحن الاثنين مع بعض. تمام. طيب خلونا كده نقلب بس الكاميرا عشان نبتدي نراقب الجهاز بتاعنا. انا موصل دلوقتي التستر الخاص بالرامات عشان نراقب منه تشغيل الجهاز في حالة الباور، وهنبتدي نعمل نفس اللي احنا عملناه. انا دلوقتي ابتدي اشغل الجهاز بتاعي، وصلت الشاحن والسحب بدأ ان هو يشتغل. طبعا تستر الرامات هنا بيقول لي ان اشارات الرامات كلها سليمة، حتى اشارة الريزيت عندي سليمة مفيش اي مشكلة، وهيبتدي الجهاز يفتح معايا داتا دلوقتي. تمام. طبعا برضه هيطول لان بطارية الار تي سي مش موجودة عندي، وكمان البطارية الأساسية بتاعت الجهاز أنا شايلها. فخلونا بس نبتدي نستنى شوية لعند ما الجهاز يفتح معايا باور وداتا. طبعا الجهاز دلوقتي هيراستر معايا. السحب بتاعي دلوقتي 145. فعلا الجهاز بدأ إن هو يشتغل تاني. ودلوقتي زي ما احنا سمعنا التستر بيقول إن الجهاز بتاعنا اشتغل. تمام. أنا عايزك بس تبدأ تراقب التستر اللي هو الخاص بالرامات عشان هنبتدي نعرف منه ان كان الجهاز فصل معايا باور ولا لا. طبعا عايزك برضو تراقب شاشه الباور سبلاي. انا هبتدي دلوقتي ان انا اضغط على بريس الباور، وزي ما احنا شايفين انا دلوقتي تست الرامات فصل معايا، معنى كده ان البورده بتاعتي فصلت. ولكن لو خدت بالي من المروحه شغاله معايا باقصى سرعه،
وفي نفس الوقت السحب على الباور سبلاي 133. طبعا 133 دي قيمه عاليه جدا جدا بالنسبه لجهود الستاند باي. وطبعا الكرنت ده دلوقتي معروف هو رايح فين، بما ان المروحه بتاعتنا شغاله باقصى سرعه ليها، وهي دي المشكله بتاعه الجهاز بتاعنا. طيب بما ان العطل بتاعنا موجود في الفانا الخاصه بالمعالج، يبقى احنا شغلنا هيبدا طبعا مع الكونكتور او سوكت الفانا او المروحه بتاعتي. تمام. بما ان المذر بورد بتاعتنا زي ما قلنا ملهاش لا سكيماتيك ولا بورد فيو، فتتبع الاشارات هيكون صعب نوعا ما، ولكن الكلام ده مش معناه ان احنا نقف ونرفض استقبال الجهاز او صيانه البورده بتاعتنا. تمام. طبعا في اكتر من طريقه ان احنا نشتغل بيها بدون سكيماتيك ولا بورد فيو، واحنا هنكتفي بس بطريقتين هنقولهم في الفيديو ده. الطريقه الاولى ان احنا بنجيب سكيماتيك يكون خاص بشركه اللي هي شركه ديفلوبر للمذر بورد، تكون نفس الشركه، نلتزم بنفس الشركه، ونلتزم كمان بالشركه المصنعه لللابتوب، وكمان نلتزم بجيل المعالج. وبالتالي لو جينا طبقنا الكلام ده على البورده اللي موجوده معانا، هنلاقي ان الشركه المطوره عندي للمذر بورد هي شركه كوانتا، وبالتالي لما اجيب سكيماتيك قريب منه عشان ابدا ان انا ادرس الاشارات بتاعتي لازم التزم بشركه كوانتا. كمان يفضل ان انا اكون موجود مع شركه اتش بي اللي هي الشركه المصنعه لللابتوب، وكمان نحاول نلتزم بالجيل الخاص بالمعالج. والحاله اللي احنا موجودين معاها النهارده المعالج بتاعنا من الجيل الثامن، وبالتالي نحاول ان احنا ندور على اقرب سكيماتيك يكون من تطوير شركه كوانتا، اللابتوب بنفسه من تصنيع شركه اتش بي، والمعالج يكون من الجيل الثامن او من الجيل التاسع. تمام. الحاجه الثانيه اللي احنا هنشتغل عليها برضو من غير سكيماتيك وبورد فيو في الحاله اللي احنا موجودين معاها دلوقتي، هو استخدام الاوسلوسكوب عشان اقدر اعرف البين اوت للسوكت اللي موجود معايا. تمام. طبعا السوكت ده او سوكت الفانا او كونكتور الفانا في كل اللابات بتكون من 4 اشارات او 4 اطراف. الاشاره الاولى هي اشاره الجراوند او الارضي، الاشاره الثانيه هي اشاره التغذيه اللي هي 5 فولت، والاشاره الثالثه اللي هي اشاره البي دبليو ام اللي بتتحكم لي في عدد لفات المروحه او سرعه المروحه، والاشاره الرابعه او الاخيره اللي هي اشاره التاك اللي بتقيس لي عدد او بتراقب لي عدد لفات المروحه اللي هو الار بي ام او الراوند بير مينيت. تمام. طيب خلونا نبتدي دلوقتي ناخد الاشارات بتاعتنا بجهاز الاوسلوسكوب. اظهر شاشه الاوسلوسكوب عشان نبتدي ان احنا نتابع الاشارات بتاعتنا. وانا جبت ماذر بورد قريبه من البورده دي بنفس المواصفات، شركه كوانتا، ومعالج من الجيل الثامن من شركه اتش بي. البن الاولاني ده او البن رقم 1 ده هو بن الجراوند. وعايز بس نلاحظ قبل ما نبتدي ناخد القياسات ان احنا دلوقتي بناخد القياسات بتاعتنا والجهاز فاصل باور والمروحه شغاله زي ما احنا شايفين. السحب على الباور سبلاي 129 ملي امبير. البنه الثانيه دي او البن رقم 2 دي المفروض ان هي بتكون بتدي اشاره بعدد لفات المروحه، وطبعا بتكون مرفوعه على بول اب ريزيستور. خليني بس اقرب لك الكاميرا من السوكت شويه. انا دلوقتي هاخد قياس البن رقم 2 هي اشاره التاك. واضح جدا انها صفر لان طبعا الجهاز فاصل باور بالنسبه لنا، وبالتالي قيمه مقاومه الرفع او فولت الرفع مش موجود معايا. البنه الثالثه دي هي ال 5 فولت، وزي ما احنا شايفين هي 5.2. البنه الاخيره دي اشاره البي دبليو ام، وزي ما احنا شايفين المروحه شغاله معانا باقصى سرعه، وهي واخده فولتيه ال 5 فولت، والكلام ده معناه ان المروحه معايا شغاله باقصى سرعه. تمام. طيب نبتدي ان احنا نشغل الجهاز باور دلوقتي. طبعا المروحه فصلت معايا بشكل كامل. ناخد الاشارات بتاعتنا البن رقم 2، وزي ما احنا شايفين الجهاز دلوقتي اشتغل داتا هي 3.3 لان فولت الرفع ظهر معايا، وال5 فولت موجوده، والاشاره الاخيره اللي هي اشاره البي دبليو ام مش موجود عليها اي فولتيه. طبعا الكلام ده طبيعي لان المروحه مش شغاله في الوقت الحالي، وعن طريق الكلام ده نقدر نعرف او نحدد اطراف البين اوت الخاصه بالفانا بتاعتنا او المروحه بتاعتنا. تمام. طيب خلونا نبتدي ان احنا نفصل الجهاز مره تانية باور. انا دلوقتي فصلت الجهاز باور، وهناخد القياسات دي مره تانية. الجهاز اشتغل باور تقريبا، زرار الباور داس لوحده. انا عايز دلوقتي الجهاز في حاله ان هو فاصل باور، وهنبتدي ناخد الاشارات بتاعتنا.
مرة تانية. طبعا البن رقم 1 جراوند، البن رقم 2 اللي هي سرعة المروحة مش موجودة لها أي فولتية. الخمسة فولت ظاهرة معايا، وإشارة البي دبليو إم 5 فولت. تمام، يبقى أنا كده عندي إشارتين هبتدي إن أنا أشتغل على الإشارتين دول. الإشارة الأولى اللي هي فولتية ال 5 فولت. 5 فولت طبعا في حالة عدم تشغيل الجهاز ال 5 فولت أساسا المفروض ما تكونش ظاهرة معايا. كمان إشارة البي دبليو إم في حالة إن أنا عامل شات داون للجهاز، برضو الإشارة دي المفروض إن هي ما تكونش موجودة معايا. وبالتالي أنا هبتدي طبعا بالإشارة الأسهل بالنسبة لنا لعدم توفر سكيماتيك وبورد فيو، واللي هي إشارة ال 5 فولت. تمام. طيب دي المذر بورد بتاعتنا زي ما احنا شايفين بعد ما فكيناها. عندي في المنطقة دي السوكت الخاص بالفانة نفسها. وفي معظم التصميمات اللي موجودة على البورد اللابات من الشركات المختلفة المفروض في اي سي او كنترول خاص بالفانة نفسها، ولكن البوردة اللي احنا معاها بعد دراسة اكتر من مخطط قريبين من نفس المذر بورد، لقيت ان الخمسة فولت بتيجي مباشرة من اي سيهات الرام باور او اي سيهات السويتشنج اللي بتكون موجودة معايا على البوردة في الجهة التانية. خليني بس احاول ان انا اوضحها لك. طبعا الكلام ده يعني تم دراسة أكتر من سكيماتيك قريبين من نفس البورد عشان نعرف كل المعلومات دي. زي ما احنا شايفين أنا في عندي هنا 3 أي سيات، ده أي سي وده كمان أي سي وده كمان أي سي. التلات أي سيات دول بيمثلوا لي أي سيات الرام باور أو أي سيات السويتشنج. خلونا دلوقتي نفتح الداتا شيت الخاصة بالأي سي ده عشان بس نشوف فكرة عمله، وعن طريق القياسات بعد كده لما نيجي نقيس فولتات الدخل والخارج على الأي سيات هنعرف انهي اي سي بالظبط منهم خاص او مسؤول عن الخمسة فولت. تمام. بالنسبه للاي سي بتاعنا هو من شركه ريتش تك، الرقم بتاعه ار تي 9740 اي. طبعا الرمز اللي احنا هنلاقيه على الاي سي نفسه بيبتدي بالرمز 0 ام، وده معناه اللي هو الرقم ده من شركه ريتش تك. تمام. ده عباره عن اي سي سويتش. بكل بساطه الاي سي ده عباره عن 2 موسفيت ترانزستور من الداخل، في 2 دخل وفي 2 خارج، وفي كمان اشارات الانيبل الخاصه بكل سويتش. لو جينا بصينا على البين اوت للاي سي، البين رقم 1 و2 خاصين بدخل رقم 1، وفي المقابل ليهم البين رقم 13 و14 بيطلع معايا الفي اوت. طبعا الجهد اللي بيدخل على الفي ان هو الجهد اللي بيطلع على الفي اوت. طب الكلام ده امتى؟ الكلام ده لما تجيله اشاره التفعيل بتاعته على البن المسؤول عنها اللي هي القناه رقم 1 او الفولتيه او الدخل الرقم 1 المسؤول عنه اشاره التفعيل بتاعته اللي هي enable 1 على البن رقم 3. يعني انا بتجيلي اشاره تفعيل هنا فمباشره الفي ان بيبدا يطلع معايا على الفي اوت. بنفس الفكره برضو بيحصل على الاي سي الثاني او السويتش الثاني اللي هو الفي ان 2 بيطلع معايا على الفي اوت 2 اللي هي الستة او 7 او البنات 6 او 7 بيطلع معايا على البنات رقم 8 و9. طيب الكلام ده امتى؟ الكلام ده لما تجيله اشاره التفعيل على البن رقم 5. تمام. اشاره التغذيه الخاصه بالاي سي يعني فولتيه التغذيه اللي بياخدها الاي سي عشان يبتدي يشتغل معايا بتيجي معايا على البن رقم 4 اللي هي فولتيه الفي دي دي. مباشره مجرد ما تجيله التغذيه وتيجي بنات التفعيل بتاعته بيبدا ان هو ينقل الجهد من الاطراف 1 و2 ل 13 و14، والدخل بتاعي من 6 و7 او البنات 6 و7 للبنات اللي هي رقم 8 و9. تمام. طيب زي ما احنا شفنا قبل كده ان انا عندي في اي سيهات او 3 اي سيهات للباور سويتش او الرام باور. خلونا دلوقتي عن طريق الافوميتر نحدد انهي اي سي خاص بالخمسة فولت. ابتدي ان انا اشغل اول حاجه بس الباور سبلاي، ده الاي سي الاولاني، ونبتدي ناخد القياس بتاعنا عن طريق الافوميتر. طبعا البن رقم 1 في الاي سي هي دي، يبقى ده كده الانبوت رقم 1 1.8. طيب الانبوت التاني برضه 1.8، يبقى مش هو ده الاي سي. ندخل على الاي سي التاني اللي بعده، دي البن رقم 1 فيه 3.3، وده الانبوت رقم 2 او الفي ان رقم 2 برضه 3.3، يبقى مش ده الاي سي. مش فاضل غير الاي سي الاخير معايا. ناخد بالنا بس ان البن رقم 1 هنا معكوسة، يعني هي هنا جاية في الاتجاه ده. ده الانبوت رقم 1 5 فولت. طيب بالنسبة لي الانبوت رقم 2 3.3 فولت. تمام. طيب بالنسبة لي الاوتبوت رقم 1، يبقى احنا مهتمين في الوقت الحالي بالبن رقم 1 و2 والبن الأخيرة اللي هي دي ودي. تمام. أنا طبعا الاوتبوت 5 فولت. أنا دلوقتي مستني بس اما المذر بورد تشتغل. هي اشتغلت دلوقتي، عايز أفصل البوردة باور تاني عشان نوصل لحالة الستاند باي ونشوف ال5 فولت.
فصلت المذر بورد باور والسحب بتاعنا رجع طبيعي زي ما كان. خلونا كده نبتدي ناخد القياس بتاعنا. ادي الفي ان. طيب بالنسبة الاوت بوت 5 فولت، وده طبعا مش مظبوط. طبعا السحب بتاعنا قل لان انا شايل دلوقتي المروحة بتاعتي. طيب خلينا نشوف بقى بنة الانيبل بتاعته، ممكن نقدر ناخدها من على التيست بوينت دي. بنة الانيبل زي ما احنا شايفين كده مش عليها اي فولتية. ناخدها من على الاي سي نفسه عشان نأكد الموضوع. يعني تقريبا حوالي 38 من 1000 فولت، معنى كده ان هي 0 فولت، وبالتالي المفروض الاي سي بتاعي ما يخرجش. يعني المفروض الاي سي بتاعي في الحاله دي ما يخرجش لان بنه التفعيل بتاعته ما جاتش على البن رقم 3، وبالتالي المفروض ان هو ما يخرجليش ال 5 فولت من البن رقم 1 و2 للبنات اللي هي المقابله اللي بيها على الفي اوت 1. تمام. عشان كده احنا دلوقتي هنبتدي ان احنا نغير الاي سي بتاعنا، وبعد كده نبتدي ان احنا نجرب. هنشوف هل بعدم وجود بنة الانيبل او في وجود 0 فولت على بنة الانيبل هيكون في عندي خارج ولا لا. لان انا في الحاله دي المفروض ما يكونش عندي خارج على الاوت بوت اللي هو ال 5 فولت، لان بنة التفعيل بتاعته ما حققتش الشرط بتاعها، وبالتالي المفروض ما يكونش خارج. ولكن الوضع اللي احنا فيه دلوقتي ان انا في اوت بوت على الرغم من عدم تفعيل الاي سي بتاعي. هنبتدي دلوقتي نرفع الاي سي ده ونغيره باي سي تاني، ونشوف هل في اي نتائج ايجابيه ولا لسه نفس العطل بتاعي موجود معايا. تمام. دلوقتي احنا غيرنا الاي سي بتاعنا مع بعض زي ما شفنا كده. خلينا كده نشغل البار سبلاي وننتظر بس المذر بورد تفتح، وبعد كده نفصلها، وبعد كده ناخد القياسات بتاعتنا مره تانية. بس خلونا ناخد القياسات بتاعتنا. البورده دلوقتي اشتغلت باور، فهناخد القياسات بتاعتنا وهي شغاله. طبعا انا الانبوت عندي 5 فولت، اشاره الانيبل 3 و3، فالمفروض يكون عندي هنا اوت بوت على الخارج هنا 5 فولت. هنستنى بس المذر بورد تفتح داتا، بعد كده هنفصلها باور ونرجع ناخد القياسات بتاعتنا مره تانية. طبعا هنعرف ان البورده فتحت ولا لا من خلال التستر او الصوت بتاع تستر اليو اس بي. البورده بتاعتي فصلت، مفترض ان هي تشتغل مره تانية لوحدها. فعلا البورده اشتغلت معايا من خلال سحب الباور سبلاي. دلوقتي البورده بتاعتنا اشتغلت. هضغط على بريس الباور عشان افصلها باور. كده البوردة بتاعتي فصلت باور، والكرنت بتاعي 12 ملي امبير. تمام. خلونا ناخد القياس بتاعنا مرة تانية. الانبوت بتاعي هنا 5 فولت، اشارة الانيبل 0 فولت، والمفترض ما يكونش هنا في عندي خارج. وزي ما احنا شايفين على الاوتبوت في الوقت الحالي رجعت الاشاره بتاعتي للطبيعي بتاعها، وفعلا الاوتبوت بتاعي 0 فولت في حاله فصل الجهاز. تمام. هنبتدي دلوقتي نقفل الجهاز بتاعنا باور، وبدون تركيب البطاريه هنجرب نشغل الجهاز وبعد كده نفصله ونشوف السحب بتاعنا ونراقب مروحه الباور سبلاي. تمام. طيب دلوقتي احنا قفلنا المذر بورد بتاعتنا في الشاسيه، وخلونا كده نبتدي مع بعض نجرب البوردة بتاعتنا. وصل باور سبلاي، والبوردة بتاعتنا اشتغلت بشكل مباشر طبعا عشان بطارية الار تي سي. خليني كمان اوصل تيستر عشان
نعرف ان كانت البوردة اشتغلت الداتا ولا لا. السحب عندي طبيعي جدا على البار سبلاي، والسحب دايناميك مش ستاتيك. المروحة بتاعتي بدأت تشتغل دلوقتي معايا في الوقت الحالي. فصل، المفروض ان هو يشتغل كمان مرة. قامت البوردة معايا باور مرة تانية. طبعا انا مش مركب البطارية عشان نقدر نقارن السحب في وضع الستاند باي، عشان سحب او كارنت الخاص بالبطارية ما يدخلش معايا في الموضوع. دلوقتي المذر بورد بتاعتي اشتغلت باور وداتا. خلونا كده نفصل الجهاز باور ونشوف دلوقتي لحظة الحقيقة. انا فصلت البوردة بتاعتي باور دلوقتي، والحمد لله زي ما احنا شايفين كده المروحة وقفت، والسحب عندي في الستاند باي 12 ملي امبير، والحمد لله بكده العطل بتاعنا يكون انتهى. وكده نكون وصلنا لنهاية فيديو النهاردة، وكالعادة كل اللي محتاجينه منكم دعوة من القلب.